السلام عليكم ورحمة الله. يا رب جميعا بخير، ان شاء الله يوصلكم الفيديو وانتوا جميعا بخير وفي احسن حال. النهاردة عندي سمكة من الاوشن، هنشوف هنتصرف ازاي مع السمكة. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. طريقة بسيطة مش هتاخد مننا وقت، تابعوا معايا الفيديو عشان تعرفوا الصوص دي طعم جديد رائع، وصفة جديدة جدا. تعالوا معايا ننضف السمكة الاول وبعدين نشوف هنعمل ايه. ادي السمكة القمر لسه طالعة حالا. هقطع كده عند الراس الاول علشان ابتدي اخليها. دايما الانواع الكبيرة دي بخليها، وعندي ما بيعرفوش ياكلوا غير الفيليه. ببتدي امشي كده ببوز السكينة، باخد سكينة تكون شارب معايا، تكون حادة، وافضل ماشية على كل اطراف السمكة بالطريقة دي. العمود الفقري بيكون جامد، ما بحاولش المسه، يعني هفصل كده بالراحة، بفضل ايدي في نفس المستوى لغاية ما اوصل لاخر الديل بالشكل ده، وادخل السكينة علشان اخد الجزء التاني من السمكة. بفضل بالراحة لغاية ما اخلي كل اللحم اللي فيها، وبالراحة علشان تطلع قطعة واحدة معانا. اهم حاجة السكينة بتكون شارب معانا، تكون سكينة حادة، اي نوع بقى سكينة، يعني مش لازم حتى تكون سكينة للفيليه مخصوص، المهم ان هي سكينة تكون حادة كده حلوة علشان تمشي معانا بسهولة، والسمكة تبقى فيليه، ما نحاولش ان احنا نهدر في اللحم بتاعها. بمشي لغاية البطن بالراحة، طبعا اللحم بيرق عند البطن. بالراحة كده ببوز السكينة وبنزل لغاية تحت. الجزء اللي تحت ده بيبقى كله طبعا بيبقى فيه بونز وكده، فيه عظام وشوك. هنشوف ازاي هعملها الجزء بتاع البطن لغاية منزل الجزء تحت خالص، هفصلها عن بعضها، وبعدين بعد كده نشوف هنعمل ايه. لو بتشوفوا قناتي لأول مرة، في علامة اشتراك تحت الفيديو بتضغطوا عليها وبتفعلوا الكل علشان يوصلكوا كل جديد. والجزء التاني بنفس الطريقة زي ما عملت أول جزء. والراس بقى والعظم بنستفيد بيها وبنعملها شوربة، بتنفع لحاجات كتير، بتبقى بيز للشوربة اللي بنعملها السي فود، نعمل منها كشك، أي حاجة بتبقى حلوة جدا. حاجة وايلد ونضيفة جاية من الأوشن أو من البحر، حاجة جميلة. هبتدي بقى افصل الاول كده الجزء بتاع البطن علشان لما اخلي تبقى سهلة، لان الجزء ده بيبقى كله طبعا فيه اشواك وكده وملوش لازمة. انا هعملها فيليه، مش هخلي فيها اي عظام خالص ولا شوك. وبمشي كده من الديل لغاية فوق، او اللي يعني الاحسن او الاسهل عليكي ممكن تبدأي من فوق، بس المهم بنفصل الجزء بتاع البطن ما بقطعهوش خالص. وكده خلصت، نقعتها في ميه وملح، وهبتدي بقى في الوصفه. الصوص بقى الرهيبه الجباره، عندي ليها توم، وعندي طماطم مجففه، شويه من اللوز المحمص، وفلفلتين، عندي توابل ملح وفلفل، وشويه من البابريكا المدخنه، عندي زيت وخل احمر. ودي مكونات الصوص الرهيبه الفظيعه، هتعجبكم جدا. بشوي الفلفل الاول على النار، او لو عايزين على الشوايه. انا بحاول احطهم على نفس العين علشان ما اولعش عين تانية. هسيبهم يتشووا لغايه ما يتشووا بالشكل ده، وبغطي عليهم علشان بعد كده اقشرهم. شويه الزيت، نزلت بالثوم، ويا دوب هياخد معايا لون، مش هسويه. الثوم بسيبه مصحح، عايزاه يستوي وما يتحرقش. بعصر ليمون تاني بعد ما غسلتها بميه وملح وكده. هبتدي بقى اعصر ليمون علشان الريحه، واسيبها شويه مع رشه ملح، واسيبها لغايه ما احضر الصوص. هطحن اللوز ده محمص، بيخليها بقى غنية، طعم رهيب، يعني ممكن تستغنوا عنه، لكن هي الوصفة فيها اللوز بيدي طعم طبعا وقيمة غذائية عالية جدا. بقشر بقى الفلفل واطلع كل البذور، نزلت بالثوم على اللوز المطحون، وبنزل بالفلفل، وبنزل بالطماطم المجففة، تدي طعم حلو قوي. الطعم الفلفل بيبقى سويت مع الطماطم، بجد الوصفة دي الصلصة رهيبة. ملح، بظبط الملح طلع مظبوط جدا كده، وفلفل، والبابريكا مدخنة لو ما فيش يبقى عادي، بتدي طعم حلو قوي. معلقة كبيرة من الخل الاحمر، برضو بيبقى سويت، ما بيبقاش حامض زي الخل الابيض. وبضربهم كويس جدا بقى كل الخليط ده لما يتجانس بالشكل ده.
طعم كريمي بقى يجنن، ممكن بناكلها مع حاجات كتير مش بس السمك. هقطع السمك على حسب بقى الحجم اللي انا عايزاه، وهرش عليها شوية من الملح والفلفل وبسيبها شوية تتهوى كده لغاية ما ابتدي في تحضيرها. نسيبها علشان تنشف، ونشفتها ببيبر تاول برضو، رشة كده كمان ملح عشان اظبط الحدق والفلفل، وبسيبها بقى شوية. وبعد كده ببتدي في القلي. الطاسة اسخنها كويس مع الزيت، يعني شوية زيت كده اقل من ربع كوباية، معلقتين 3، ولازم تكون سخنة جدا. عايزين نحط زبدة في الاخر نحط، انا مش هحط زبدة. وبقلبها لما تستوي من تحت زي ما انتوا شايفين، ما بنقعدش نحرك في السمك علشان يفضل متماسك وشكله جميل. وبعد كده بقى بوطي، بعد ما قلبته بهدي بقى النار واسيبها كام دقيقة، شايفين يعني كام دقيقة بالظبط. وهنا ده عندي اوريجانو من الزرعة بتاعتي بقى، ريحته فظيعة. الجزء الصغير ده ما بكترش لانه ريحته قوية جدا، عشان يدي ريحة كده، ولو في باقي ريحة زفارة او حاجة بيشيلها، بيدي ريحة حلوة قوي. وباخد شوية كده من الزيت بطعم طبعا الاوريجانو ده زعتر مش بري، بنحط شوية كده عليه علشان ياخد الطعم. وكده خلاص تقريبا بيكون استوى وجاهز للتقديم. هقدمه بقى مع الصوص رهيبة، طعم حلو قوي، طعمها سويت تجنن. وهنا قلبته عشان اتأكد خلاص انه جاهز، وببتدي بقى اشيله واقدمه على الصوص. وصفة سريعة وجميلة، جربوا الصوص دي. وفي انتظار الكومنت، ما تنسوش دعمكم، بتمنى ان انتوا تدعموني. لو ما اشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا الجرس واعملوا شير لو عجبكم الفيديو. اشكركم واشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.